خمر أكتوي بعد الفراق، غصت في بحر المآسي من دموع في المآب. كيف لا تبكي عيوني من حنين الاشتياق، كلما هبت رياح هزني ذاك العناء. كيف أنساك حياتي ذاك والله محال، إن قلبي تعتريه لوعة تأبى الفصال، لوعة أبقت فؤادي في اشتعال واحتدام، لوعة منها عيوني لا يواتيها منام. هذا يوم عيدنا، هذا يوم مقصودنا، الحمد لله رب العالمين.